سيداتي أنسات سادتي، أسعد الله أوقاتكم، أهلا ومرحبا بكم. معكم أبو حميد، واليوم حلقتي عن فيتامين A. فيتامين A يا جماعة هو من الفيتامينات القابلة للإذابة بالدهون، فيت لوسلش فيتامين، زيه زي فيتامين د وزي فيتامين ك وزي الفيتامين A. في فيتامينات هسه زي سي ومثلا وبي قابل للإذابة في الماء، هون لا. فبالتالي بكون مصدره غالبا من المنتجات الحيوانية، ولكن برضه متواجد في النباتات بس على شكل بروفيتامين أو مرحلة ما قبل الفيتامين الفعال الحقيقي اللي هو بنسميها بيتا كاروتين. لما يكون بالنباتات تكون اسمه بيتا كاروتين، وبالتالي بحاجة إلى الدخول للجسم حتى يتحول ويصبح بالفعل أكتيف فيتامين A. ماشي. فيتامين A باختصار عبارة عن مجموعة مركبات، لعل أبرزها ثلاثة. الريتينول اللي موجود بكثرة يعني في المنتجات الحيوانية، هو الشكل الناقل لهذا الفيتامين، الترانسبورت فورم. وفي عندنا الريتينال، وفي عندنا الريتين زويري، حمض الريتين. وفي عندنا البيتا كاروتين زي ما حكينا اللي موجود بالنباتات، اللي بحاجة زي ما حكينا لتحول حتى يصبح رشتة فيتامين A. طبعا يمتص في الأمعاء الدقيقة فيتامين A عبر الدم، ويخزن بما انه فيت لوسلش، معناته عنده القدرة على التخزين. هسه كل الفيتامينات اللي فيت لوسلش قابلة للإذابة بالدهون تتخزن بالجسم، مش زي اللي تذوب في الماء، وبالتالي يخزن، ومكان تخزينه طبعا يكون الكبد. طيب ننتقل الآن إلى وظائف فيتامين A في أجسامنا. الحقيقة وظائف حيوية وفعالة جدا. أكثر شيء يؤثر على العين، الجلد، العظام والأسنان والخصوبة أو التكاثر. بالنسبة للعين دوره بارز جدا ومهم جدا في عمليات الرؤية، حيث أنه يدخل في تركيب ما يسمى ببروتين الرودوبسين. الرودوبسين هذا عبارة عن بروتين موجود يا جماعة في شبكية العين، بروتين مهم جدا بسموه الصباغ البنفسجي، هذا المسؤول عن التفرقة بين الغامق والفاتح. هذا طبعا عبارة عن أقراص موجودة في الشبكية، وهو بروتين يدخل فيه الريتينول اللي هو فيتامين A، اللي بيخلينا نميز بين الألوان، ماشي، الفاتح أو الغامق، وبالتالي مهم جدا في الرؤية الليلية. اثنين، في عندنا أهمية برضو بتتعلق بالخصوبة حتى والتكاثر، بالنسبة حتى بين للرجل وحتى للمرأة. بالنسبة للرجل يدخل طبعا في تكوين ما يسمى بهرمون التستوستيرون الذكري، وبالتالي إنتاج الحيوانات المنوية. وبالنسبة للأنثى كمان يدخل في إنتاج أو تشكيل ما يسمى بالمشيمة، وحتى في نمو الجنين بالنسبة لدى الحوامل. كذلك مهم جدا للأسنان زي ما حكينا والعظام. والأهمية القصوى الأخرى كذلك زي العين اللي هي تتعلق بالجلد. الجلد كثير مهم جدا، يعني أهم فيتامين للجلد هو فيتامين A، حيث أنه يعني خاصة الريتينال بشكله الريتينال، لأنه لما يدخل الجلد بتحول للريتين زويري. الريتين زويري هي اللي تعطي الجلد الحيوية والرطوبة والإلاستيش، المرونة. إذا كان جاف بترطبه، يعني إذا في تجاعيد تذهب تجاعيد، مسامات تتسكر، لأنه الريتين زويري هي المسؤول عن ذلك، لأنه الريتينال بتحول لريتين زويري في جلدنا. ومشان هيك يستخدم فيتامين A بكثرة في الكريمات الطبية لمعالجة مشاكل الجلد زي حب الشباب مثلا. وكذلك حتى بصيغته النباتية اللي موجود بالنباتات، البيتا كاروتين، قبل ما يصير فعال فيتامين A فعال، حتى البيتا كاروتين له أهمية كذلك، حيث يعتبر البيتا كاروتين مضاد للأكسدة. هسه بتشكل عندنا، يعني هو يعتبر مكافح لما يسمى بالفراي راديكالي، اللي هي يعني الجذور الحرة، اللي هو الأكسجين يعني الضار اللي بيسبب لنا تأكسد داخل الجسم من عمليات الأيض لما بناكل مثلا، أو لما نتعرض للشمس، الأشعة فوق البنفسجية، أو مثلا لما تناول نيكوتين أو كحول أو بعض الأدوية. هاي كلها بتعمل على زيادة يعني فرصة التأكسد في أجسامنا. فالبيتا كاروتين يعتبر مكافح، يكبح عملية التأكسد وبالتالي الفراي راديكاله. أما النقطة الثالثة فهي أين يتواجد فيتامين A أكثر شيء؟ طبعا الحاجة اليومية حسب منظمة التغذية الألمانية بتقول إنه تقريبا من نص ملغرام إلى جرام حسب العمر والجنس. طبعا الرجال أكثر من النساء، مثلا الرجال يعني لحد 900 ملغرام، 0.9 ملغرام تقريبا، يعني 1 ملغرام. النساء أقل شوي 700، إلا الحوامل لازم تزيد أكثر طبعا، ويعني تتراوح بين نص إلى 1 ملغرام. أين يتواجد أكثر شيء؟ يتواجد أكثر شيء طبعا موجود قلنا بالحيوانات وبالنباتات. بالحيوانات طبعا
يكون بصيغته الاكتيف يعني النشطه يعني، والنباتات يكون بصيغه البيتا كاروتين زي ما حكينا. اكثر شيء موجود بالحيوانات طبعا الكبده طبعا اعلى شيء فيها فيتامين اي، تقريبا ال 100 جرام من كبده خاصه الكلب العجل الرضيع الصغير حوالي 24 ملي جرام فيتامين اي، يعني نسبه مهوله. وفي عندنا برضه من نباتات على شكل بيتا كاروتين زي الجزر مثلا برضه متواجد. بالنسبه هسه اين يوجد في النباتات بنقدر نميز من خلال اللون، يعني مثلا كل النباتات اللي لونها اخضر او اصفر او احمر غالبا بتكون غنيه بالبيتا كاروتين اللي هو شكل الفيتامين اي، ماشي. وبالتالي زي مثلا السبانخ، زي الملفوف الاخضر، زي البابريكا، زي البروكلي، زي بالنسبه للفواكه الجريب فروت والكرز. بس اعلى شيء زي ما حكينا موجود الكبد يعني نسبه عاليه جدا، ويقال انه اعلى شيء موجود في الطبيعه بكبد الدب القطبي بس طبعا مين بوكله؟ يعني حتى يقال انه اللي بوكل الكبد تبع الدب القطبي كافيه لقتل الانسان من كثر ما هو نسبته عاليه، لانه كثره مش كويس بالنسبه للفيتامين اي لهالدرجه يعني. وبالتالي هاي هي يعني اهم المصادر اللي بنقدر نحصل فيها على الفيتامين اي بكثره، وكمان الاسماك. وبالنسبه طبعا شلون بدك تحصل عليها، ممكن اعطيكم هيك يعني وصفه سريعه. ممكن تحصل على هاي الكميه اللي بدك اياها اليوميه من خلال مثلا انك تاكل باليوم 15 جرام فقط من الكبده، لانه قلنا نسبته عاليه بالكبد. او ممكن تتناولهن عن طريق مثلا 200 جرام من التونه، يعني علبه تونه وشوي. او مثلا 100 جرام من سمكه الآل، ما بعرف شو اسمها بالعربي، مشهوره هاي باوروبا. او مثلا 100 جرام من الملفوف الاخضر، او 8 بيضات، بس 8 بيضات كثير يعني صعب واحد. او تطرقع لك لتر ونص حليب غنم. بهاي الوسائل ممكن تحصل على حاجتك اليوميه من فيتامين اي. النقطه الرابعه نتحدث عن نقص فيتامين اي. شو اسبابها واعراضه؟ طبعا اسباب نقصه اول شيء التغذيه الخاطئه، يعني التغذيه اللي فقيره بفيتامين اي غالبا. اثنين، سوء امتصاص هذا الفيتامين. طبعا اسباب سوء الامتصاص كثيره جدا، لعل ابرزها مثلا امراض المعده والقولون، امراض الخطيره، بعض الامراض الخطيره زي السرطان، زي الايدز، امراض المناعيه مثلا زي تناول بعض الادويه زي المهدئات او اللي بتخفض الكوليسترين، او مثلا النيكوتين او الكحول. هاي كلها اشياء، او اللي عندهم بعض الامراض زي السكري او افراط في عمل الغده الدرقيه. هاي كلها اسباب قد تضعف للاسف من امتصاص هذا الفيتامين. وفي كمان سبب ثالث لنقص فيتامين اي اللي هو برضه سوء تخزينه في الجسم. في اسباب منها اهم سبب قد يكون الافراط في شرب الكحول، يؤثر على تخزينه، ماشي. وفي عندنا كمان سبب رابع في نقص فيتامين اي يتعلق ببعض الناس اللي بيحتاجوا اكثر زي الحامل هسه بتحتاج اكثر، وبالتالي تتعرض للنقص. طبعا مشان نعرف احنا النقص ماذا يعني، منظمة الصحة العالمية طبعا حددت مقدار النقص عند اي حد يكون. فاذا كان اقل من 10 ميكروغرام لكل ديتسيليتر بلازما الدم من بلازما الدم، بكون معناته هون عندنا حسب منظمة الصحة العالمية في نقص فيتامين A. طبعا أكثر الناس العرضة أو الخطورة للإصابة بنقص فيتامين A أول شيء طبعا المواليد الجداد، أو الأطفال اللي عندهم إصابات فيهم مشاكل بجهازهم المناعي بضلوا ينصابوا بعدوى كثير، أو مثلا عندنا الحوامل، المرضعات، أو العمر، يعني الناس اللي فوق ال 65 سنة كبار العمر شوي. هذول أكثر عالم ممكن يعني بيكون عندهم نقص بهذا الفيتامين. أما النقطة الرابعة فهي السيمتوم، الأعراض. كيف نتعرف على أنه في عندنا فعلا نقص فيتامين A؟ أهم شيء وأول نقطة قد تكون اللي هو صعوبة الرؤية بالليل، أو ما يسمى بالعمى الليلي. احنا قلنا انه الرودوبسين، هسه البروتين هو المسؤول عن التفرقة اللي بخلينا نميز بين الغامق والفاتح. فلما يتأثر بنقص فيتامين A، لأنه بيأثر قلنا وبيدخل في تركيبه فيتامين A، فبالتالي تتأثر الرؤية الليلية. هاي واحد. اثنين، ممكن عرض ثاني يكون متعلق برضه بالعين من خلال البقع اللي قد أحيانا تحدث وتتشكل في الملتحمة في العين اللي هو بياض العين. ممكن تتشكل بعض أحيانا
البقع. هاي البقع دليل على نقص فيتامين A برضه. 3 ممكن يكون عندنا برضه أشياء تتعلق كمان برضه بالملتحمة، تزداد يعني جفافا وسمكا، تقرح العين، تقرحات اللي بتصير بالعين، تقرن الجلد والأغشية المخاطية، ضعف جهاز المناعة. واحنا طبعا هو يرتبط جهاز المناعة بالجلد، احنا بنعرف ان الجلد يعني أهم وسيلة أو خط دفاع في جسم الإنسان. واكثر يعني فيتامين بياثر بالجلد زي ما شفنا وتعرفنا هو فيتامين A، لانه الريتين زويري هو قلنا اللي بيجدد الخلايا الميته لما نتعرض مثلا للشمس، لحروق شمس او لاي عمليات اكسده اخرى او يعني اسباب اخرى كثيره بتضرر جلدنا، او لحروق مثلا. فالمسؤول عن تجديد هاي الخلايا الميته وبناء خلايا جديده هو فيتامين A، وبالتالي مهم جدا للجلد وبالتالي لجهاز المناعه. كمان قد بعض الأعراض اللي هو ضعف في نمو الأطفال، وكمان في كمان نقطة أخيرة ممكن تكون اللي هي ضعف في إنتاج الحيوانات المنوية بالنسبة للرجال. فيعني أعراض قد تكون خطيرة نقص هذا الفيتامين. طيب آخر نقطة ممكن نحكي فيها اللي هو الإفراط في هذا الفيتامين. حكينا قبل شوي عن النقص، الآن في الإفراط قد يحدث برضه نتيجة بعض العوامل، مثل مثلا تناول هذا الفيتامين لمدى طويل أكثر من اللازم، أو للناس اللي عندهم أمراض معينة زي أمراض الكلى قد يحدث برضه بكثرة إفراط في هذا الفيتامين. طبعا في عندنا أعراض مؤقتة وفي أعراض كرونيش مزمنة. المؤقتة قد يعني بتيجي وبتروح بسرعة نتيجة تناول مثلا كميات كبيرة من هذا الفيتامين بالطعام، وسرعان ما تذهب. بيكون أعراضها مثلا صداع فقط يعني، أو لعبينية أو تقيؤ. أما الأعراض المزمنة اللي بيكون عند الواحد مزمن يعني، فممكن تكون اضطراب بالنوم، قد تسبب فقدان الشهية، قد تسبب تساقط الشعر، ممكن جفاف الجلد والأغشية المخاطية، كذلك ممكن تكسر العظام، حتى قد يؤثر على هشاشة العظام. وفي عندنا كمان الكبد، أهم شيء أنه يؤثر ويضر، يلحق الضرر بالكبد، لأنه زي ما حكينا قبل شوي أنه الكبد هو يعتبر المكان اللي بيتخزن فيه هذا الفيتامين. فلما يكون في عندنا إفراط ممكن يلحق الأضرار الجسيمة بالكبد. كذلك الحوامل لازم يحذروا. الحوامل قد يعني مش بس الإيبادوزيرونج ممكن يلحق الضرر فيهن، بل بالجنين حتى، فيجب الحذر. حتى البيتا كاروتين الموجود بالنباتات أقل نوعا ما خطورة الزيادة فيه، ممكن يشكل فقط يعني بقع صفراء على الجلد، ولكن ممكن يكون خطر للناس المدخنين. البيتا كاروتين الموجود بالنباتات، المدخن بيكون حسب دراسات انه بيزيد من فرص الإصابة بسرطان الرئة. بس هذا كان كل موضوعي عن فيتامين A. إن شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. إذا عجبتكم ما تنسوا الاشتراك. كان معكم أبو حميد، شكرا للإصغاء وإلى اللقاء.